السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يوميات نهاد. جبت لكم فيديو جديد من مسلسل الوعد. السعدية غادي تكتشف الخيانة كنوز وكمال، غادي تشوفهم مع بعضياتهم في الفراش وما غاديش تصدق عينيها. غادي نشوفوها ماشية في حالة، وغادي نشوفو ان كمال كتقول له كنوز انك اغتصبتيني، وغادي يكون عطاتو منوم وليله كامله وهو ما عقلش على راسو. شنو دار؟ بقى كيقول ما يمكنش، واش انا اغتصبت كنوز وما حاسش براسي؟ بقى هكذا كيلوم فراسو، وهو فعلا بدا كيشوف شي دلائل اللي كتبت انه فعلا قام بالاغتصاب ديال كنوز. وبقى مصدوم بزاف، لقى البراسلي اليد في الفراش ديالو في بلاصه فين كان ناعس، وكيقول هادشي هذا بزاف تقلق وما عجبوش الحال. نخليكم نكتشفوا التفاصيل كامله في الفيديو. فرجه ممتعه. البدايه ديال الفيديو غتكون مع السعديه، غادي تكون خافت على كمال وعرفاتو مريض، وقالت ضروري غادي نطلع عليه نشوفو كيف بقات الحال ديالو. داك الوقت غادي تجي وغادي تصدم ملي غادي تفتح الباب وهي كتقلب على كمال. غتصدم ملي شافت الخيانة كنوز وكمال بالنسبة لنسرين، لأن بقات السعدية كتقول ما يمكنش يكون كمال خائن. كمال ولدي وانا كنعرفو، ما حدو كان صغير وانا كنعرفو كان انسان داخل سوق راسو، ما يقدرش يدير شي حاجه بحال هكذا. بقات كتقول السعديه لا، كيفاش دار كمال شي حاجه بحال هكذا؟ المهم بقات كدلوم في راسها وهي معصبه بزاف وموتره لدرجه كبيره. قالت انا غادي نمشي في حالي، ما غاديش نقدر نبقى دابا هنايا، لان كمال غيكون في شي حاله ماشي هو هذاك في الفراش، ما يمكنش نهضر معاه ولا نقول له حتى شي حاجه. من بعد عجبال حال كنوز، لان داكشي اللي كانت بغات، هي بغات باش السعديه هي توصل هاد الكلام لنسرين، وتكون السعديه شاهده على هادشي اللي دارت كنوز مع كمال. داك الساعه بقات كتقول للسعديه ها ولدي كمال، خساره عليك، خساره درتي شي حاجه فحال هكذا، ما سحبليش انت تقدر دير هكذا، غتفتح الباب وتمشي فحالها. غادي نشوفو جا الصباح، نسرين كتوجد الفطور هي وامنيه، وكينتظروا السعديه غادي يجي لعندهم باش تفطر معاهم. وداك الساعه شافت نسرين التليفون ديالها وشافت ان كمال ما قراش الرساله ليله كامله، وكتقول علاش ما قراش هاد الرساله؟ علاش زعما ليله كامله ما شافش الهاتف ديالو؟ كمال ماشي من الطبيعه ديالو انه ينعس نوم ثقيل. تقلقت بزاف، والسعديه غادي نشوفوها كتهضر مع نسرين وكتقول لها انا ما كنتش غادي نجي، ولكن جيت غير باش نخليك على خاطرك وصافي. قالت لها عيطت عليك بزاف ديال المرات بالليل، علاش ما جاوبتيش؟ قالت لها التليفون ديالي كان في الحقيبه ما سمعتوش. قالت لها يلاه مشيت وصلت دابا وصال المدرسه وجيت. قالت لها كيفنا هي وصال؟ اليوم كاين قرعه اختيار المسرح، يمكن يختاروها يمكن لا، ضروري خصو يكون كمال معها. عييت نتصل بكمال ولكن كمال ما كيجاوبنيش. السعديه مسكينه بقات غير مصدومه وكتفكر وكتهضر معاها نسرين، لكن هي ما كديهاش فيها. بقات كتقول كيفاش هادشي؟ علاش السعديه شنو عندها؟ ديك الساعه امنيه قالت له واش غتبقاو هكذا جالسين، عفوا هكذا واقفين، اجيو جلسوا. ديك الساعه غادي نشوفوا ان نسرين غادي تمشي باش تجلس هي والسعديه وتقول لها خليني نهتم بيك ونفرح بيك عندي في الدار. وداك الساعه نشوفوا ان السعديه جلست وجلسوا كاملين بهم مجموعين، ولكن السعديه ما قادة تقول حتى شي حاجه لنسرين، لان الا قالت شي حاجه نسرين غادي تمرض وغادي تقلق. اضطرت انها تبقى ساكته وتخبي عليها الامر. وشحال من مره وهي كتردد باش تقول الحقيقه، ولكن بقات كتخاف على نسرين. غادي نشوفو كمال ناض من بيتو، بقات كتقول له كنوز انت مجبر باش تسمع ليا، انت اللي درتي كل شيء، انت اللي جيتي عندي واغتصبتيني، خصك تعرف شنو درتي، خصك تحمل المسؤوليه ديالك. قال لي انا ما درت حتى شي حاجه. قالت له داكشي اللي وقع البارح في العشيه ما يمكنش اي واحد يديرو، انت راك خصك تعرف راسك شنو داير. قال لي انا ما عاقل على والو، ما يمكنش، ما داير حتى شي حاجه، انا ما حسيت بوالو. قالت له انت كنتي في شي حاله ما يمكنلكش عاد تفكر راسك شنو دير، ولكن دابا انت كتنكر لانك صافي ضحكتي عليا. قال لها انت مجنونه بزاف، وإلا كنت مريض انا البارح راه شربت الدواء ونعس، هادشي اللي درت، ما درت حتى شي حاجه اخرى. بدات كتقول له لا، انت ما عرفتيش راسك شنو داير، انت كتهرب مني، انت غتحمل المسؤوليه، ما غاديش تهرب، كون هاني ما غاديش تهرب مني.
بقى كيقول ليها انا ما عاقله لا حتى شي حاجه. كيفاش؟ واش انا ما عنديش الذاكره؟ لو درت شي حاجه غادي نكون عاقل عليها. لكن بقات هي كتقول له انت ما كنتيش حاس براسك، لان كانت عندك غير واحد الرغبه باغي تقضيها، ما عندك الغرض في حتى شي حاجه اخرى. ديك الساعه بقى كمال مصدوم في راسو، كيقول كيفاش هادشي هذا. بدات كتقول له هي داكشي ما غاديش ننساه، داكشي ما غاديش ننساه، انت غتحمل مسؤوليه الفعله ديالك اللي درتي ليا. بقات كونوس كتغوت عليه وكتهددو. ومن بعد كمال مشى وخلاها هو معصب بزاف، كيقول اش هاد المصيبه اللي انا فيها، كيفاش انا درت شي حاجه بحال هكذا، انا ما حاسش براسي ليله كامله وانا ما عاقلش على راسي واش كنت، واش مشيت لبلاصتي نعس فيها ولا فين كنت. بدات كونوس فرحانه، المهم عجبها الحال. وكمال غادي يتسطى عيا كيفكر، لان كونوس عطاتو منوم وشرب داك المنوم، ما بقى عاقل على والو، ما عرفش راسو شنو دار شنو ما دارش. ملي كان جالس في الجردام داك الساعه هو هادشي اللي عاقل عليه، بقى كيقول ضروري خصني نتذكر داكشي كامل اللي فات، شنو غادي يكون شنو غادي يكون وقع. بقى جالس في الفوطوي هو كيفكر، كيقول شنو اخر حاجه درتها قبل ما نعس. بقى كيتذكر شنو داكشي اللي وقع عليه كامل. وغادي نشوفوا ان كمال كيفكر الوقت اللي ناض من الفراش ديالو، والوقت اللي لقى داك البراسلي ديال كونوز. مهم غادي يبقى غير كيمشي ويجي يمشي ويجي فحال شي حماق، غادي يتسطى يقول لا ميمكنش لا ميمكنش انا نخون نسرين، كيفاش غادي نمشي نعس مع كنوز؟ ميمكنش هادشي هذا، انا خصني نكمل حياتي مع نسرين، ميمكنليش نعيش بلا بها، نسرين هي الانسانه اللي كنبغيها. غادي يبقى غير كيلوم فراسو كيقول لا ميمكنش لا ميمكنش. وكيفكر واش يتذكر ولو غير شي جزء بسيط من شي حاجه اللي وقعت داك الليله هذيك، ولكن والو عيا يفكر وما تذكر حتى شي حاجه. غادي يبقى يسترجع داكشي شنو كان كيدير. غنشوفوا ان كمال كيفكر الوقت اللي كان خدام في الحاسوب ديالو بالليل، وكيتذكر انه شرب واحد العصير اللي هو عصير ديال الليمون. وداك الوقت هذاك ملي شربو كيقول انني من داك الساعه نطلب بلاصتي نعاس. عاود بقى كمال كيتذكر، كيقول شنو اخر اللي كان شنو طرا. المهم كيحاول يفكر واخا هو ما كاين حتى شي حاجه، ما كيفكر والو، العقل ديالو بحال هو مسدود. وداك الساعه غادي نشوفوا كمال بدا كيفكر اخر لحظه اللي شفناها في الفيديو السابق، لان هذا الحدث حطيت لكم انا في القناه، اللي بغى يدخل يشوفوا. من بعد كمال غيتذكر انه جاتو الدوخه، وقبل ما يمشي ينعس هذيك اخر حاجه اللي دار قبل ما ينعس مشى طلع على بنته ويسال وشاف الحاله ديالها كيف هي، وطمن عليها انها بخير وانها ناعسه. عاد داك الساعه غادي نشوفوا انه قرر غادي يمشي لبلاصتو ينعس فيها. وبهذه الحاله بقى كمال كيقول انا متاكد انني ما مشيتش لعند كنوز. المهم هو يبقى هكذا كيتفكر، وغادي يقول داك الدواء ديال البرد اللي شربت هو اللي اثر عليا، هو اللي دمر ليا العقل ديالي. غادي يفكر كمال باش يتصل بالطبيب ويسولو، وغادي يقول ليه واش التاثير داك الدواء كبير بزاف حتى لهاد الدرجه ولا لا. كمال غيهز الهاتف ديالو غادي يتصل بالطبيب باش يعرف شنو كاين. بدا كيقول من الاحسن هو نسول غير الصيدلي اللي خديت من عنده داك الدواء، هو ممكن انه يفيدني بزاف ديال الامور. الا كان هاد الدواء هذا عنده شي اعراض جانبيه ممكن انه يسبب لي هاد الحاله اللي طرات ليا. داك الساعه غادي يلقى الرساله ديال نسرين معيط عليه بزاف ديال المرات، وكذلك ميساج مهم بزاف ديال رسائل، وكذلك مكالمات مجموعين كاملين دقه واحده. بقى كيقول ما يمكنش هادشي كامل، واش انا كنت غايب البارح فقد الوعي. داك الساعه غنشوفوا كمال كيهضر مع الطبيب، وغادي يسولو واش فعلا ممكن ان داك الدواء ياثر عليه حتى لداك الدرجه. غادي نشوفوا السعديه جالسه كتهضر معاهم، وقالت ليها نسرين واش وصال استرجعت الشهيه ديالها، واش ولات كتاكل مزيان ولا لا، ما بقاتش بحال اللي كانت. قالت ليها عافاك قول لي شنو كاين النظام الغذائي ديالها واش مزيان، واش ولات كتاكل الاكل اللي كيكون في كديه معاها المدرسه. مهم طمني على وصال. ومن بعد نسرين شافت السعديه غير كتفكر وتايهه، قالت لها واش كلشي بخير السعديه، واش كاينه شي مشكله؟ قالت لها لا ما كاين حتى شي مشكله، كلشي بخير غير تهدني. قالت لها ولكن انت كنشوفك انا متضايقه، ياك لاباس؟ واش عندك شي حاجه ماشي هي هذيك؟ قوليها ليا. قالت لها لا ما عندي والو، انا غير تعبانه شي شويه وصافي، هادشي علاش كنحس براسي غير غايبه وتائهه.
جات هي قالت لها انا غادي نساعدك، انا غادي ندير لك واحد كاس ديال القهوه غادي يفيقك ويرد لك المزاج ديالك. قالت لها لا لا، انا غادي نمشي دابا، خصني نمشي للدار عند كمال لان عندي بزاف د الاغراض خصني نقضيهم وما بغيتش نشرب اصلا دابا قهوه، بغيت نمشي للدار ضروري باش ما نتاخرش على كمال. قالت ليها عندي بزاف ديال الامور خصني نخرج الغطا باش يتشمش قبل الظهر، ومهم خصني نمشي نقضي الاغراض كامله اللي عندي، ما نقدرش نبقى زعما مأخرة هنايا بزاف. ديك الوقيته بدات كتقول ليها امنيه جلسي يا السعديه نسالي شي اغراض هنايا في الدار ديال نسرين ومن بعد نمشيو انا وياك مع بعضياتنا. قالت ليها السعديه لا ما يمكنش، مهم شكرا لكم على الفطور والله يسلم يديكم، وبقات كتشكر فيهم. وقالت لها امنيه عافاك انا ما عنديش شغل بزاف، غير شي شويه نحيدو غير هاد الطبله هاد الموعه اللي فيها ونمشيو. قالت لا لان تاني سنين غادي تخرج دابا غادي تمشي للعمل ديالها. داك الساعه السعديه ما بغاتش، بدات كتقول لهم لا لا ضروري عندي شي شغل خصني نقضيه قبل الظهيره ومن بعد غادي نشوفوها. مشات وخلاتهم وبقات نسرين وامنيه غير كيشوفوا في بعضياتهم ما فهموا حتى شي حاجه. كمال كيهضر مع داك الطبيب او الصيدلاني وكيسولو على حسب الدواء، كيقول له انا خديت حبه واحده ديال الدواء، وبدا كيقول له راه النعاس بدا كيغلبني بزاف، وكذلك حسيت بواحد براسي فحال انني فقدت الوعي ديالي، ما بقيت كنتذكر لا امتى نعس ولا امتى مشيت للسرير ولا حتى شي حاجه. واش هادشي هذا عادي ولا لا؟ ديك الساعه قال له هادشي هذا واش طبيعي؟ واش هذا الدواء كيخليك تفقد الذاكره ديالك؟ واش هادو هما الاعراض الجانبيه؟ قال له لا ما عنده حتى شي حاجه. قال له بالعكس يعني هذا ما كيديرش هادشي هذا اللي كتعاود عليه انت كامل. بعد غادي يشوف البراسلي ديال كونوس تما في الفراش عنده وغادي يقول لا ما يمكنش، كيفاش هاد البراسلي وصلت حتى هنا؟ مهم تعصب بزاف كمال، خصوصا بدا كيشوف شي ادله اللي كتثبت ان كونوس كانت بايته معاه في الفراش وانهم كانوا ناعسين مع بعضياتهم. ومن بعد غنشوفوا كونوز شاده في يديها داك القرعه ديال الدواء وكتقول دابا كمال ها هو في يديا، هذا الدواء هذا هو اللي يقدر يخليني نشد هاد البلاصه هذه في هاد القصر او في هاد الدار. كمال دابا ما عنده ما يدير من غير انه غادي يسكت وغادي يرضى بهادشي هذا اللي طرا. بدات كتقول كمال نعس فحال شي طفل صغير بزاف، صافي غير حط راسو على المخده ونعس بلا ما يحس براسو. بدات كتقول هاد الدواء عنده مفعول قوي بزاف وهادشي اللي بغيت انا، بغيت كمال يكون في يديا. وبقات هكذا كتهضر وكتحاول انها تقول ان دابا كمال غادي يكون العقل ديالو غادي يخرج من بلاصتو. وفرحانه كنوز لان صافي كتعتقد انها شدت كمال في يديها. وبدات كتقول دابا اي حاجه غادي يثق بها، صافي هادشي هذا اللي كنت باغا وكنتمنى انه يطرى، هاد الفرصه هادي ما عمري كنت كنحلم بها ودابا وقعت. كمال لبس عليه الحوايج ديالو غادي يمشي للشركه باش يمشي للعمل ديالو. وداك الساعه غادي تكون كنوز جالسه قبالت الباب ديال الزنقه باش ملي يكون خارج تشوفو، لان كمال ما كيبغيش يهضر معاها نهائيا، ما كيبغيش يتلاقى معاها، كيحسبها بحال انها غير موجوده في الدار ماشي موجوده. كمال غادي يهز المونطو ديالو ومن بعد غادي يلقى تما جالسه كنوز كتشوف فيه، غادي نشوفوه كيشوف فيها وغادي يتقلق، وكنوز غادي تنوض لعندو باش تهدر معاه واخا كمال ما باغيش ليه يهدر معاها لا حتى شي حاجه. بدات كتقول له تليفونك كيصوني اكيد غادي تكون الاخت ديالي نسرين هي اللي كتعيط عليك لان الليل كامل وهي كتصل بك، اكيد انها تقلقت عليك لان الليل كامل وانت ما جاوبتيهاش غادي تكون خايفه عليك بزاف. كامل بقى غير مصدوم وغتقول له كنوز راه الاخت ديالي غتقول لك فين كنتي واش كنتي كدير، انت خصك تقوليها الحقيقه وتقوليها اش كنتي كدير هاد الليله. كمال تعصب ما قدرش غادي يزيد يهدر مع كنوز، غادي يفتح الباب وغادي يخرج فحالو من الدار وهو معصب بزاف ما تحملش الكلام ديال كنوز. كمال غادي يبقى يقول اش هاد المصيبه كيفاش غادي نحل هاد الامر هذا، غادي يبقى كيفكر كيفاش غادي يدير. من بعد غادي يسمع تليفونو كيصوني وغادي يجاوب وغتكون نسرين هي اللي كتعيط عليه. غادي تقول له كمال واش انت بخير، شحال من مره وانا كنعيط عليك بالليل ما كتجاوبنيش، ياك لاباس شنو واقع عليك؟ المهم بقات هكذاك مشطونه عليه وهو ماشي في هاد الدنيا، هو في عالم اخر وهو كيفكر في هادشي هذا اللي طرا ليه. وكتقول له كمال واش انت بخير كنشوفك في شكل
انا اتصلت بك، صارت لك رساله البارح ما جاوبتيش عليها، واتصلت بك ما جاوبتيش، قولي الكامل وانا كنعيط عليك ما قدرتش عليا. يعني ياك لاباس شو قالك، شو قالك شي حاجه؟ كمال بقى ساكت، قال لي هلا ما طرا ليا حتى شي حاجه. انا البارح شربت الدواء ونعست. قالت له نسرين السعديه، قالت لي انك خديتي الدواء وانك مشيتي باش تنعس في المكان ديالك على بكري، ما بقيتيش فايق. داك الساعه قال لها انا ما حسيتش براسي، غير خديت الدواء ومشيت نعس. قال لها ما تشطنيش عقلك بزاف، انا بخير. صافي داك الساعه كمال غادي يحاول غير يقطع مع نسرين لانه دار معاها واحد الكارثه اللي كبيره بزاف ما كانش متخيل راسو انه يقدر يديرها. وبقى كيقول كيفاش غادي ندير معاها، كيفاش غادي ندير، واش غنخبي عليها الامر، واش نعاود ليها الحقيقه. كمال في واحد الورطه اللي هي كبيره بزاف، ما عرفش شنو غادي يدير. ومن بعد غادي يقول لها واش كاين شي حاجه اللي هي ضروريه بخصوص وصال. قالت له كاين المسرح ووصال خصها تمشي بخصوص المسرح، ضروري خصك تكون معاها اليوم، عندك نساء، انا بغيت غير نذكرك وصافي، لان البارح عيطوا ليا من المدرسه ديال وصال. ومن بعد ملي قطعت الهاتف نسرين بقات كتقول هاد الناس هادو اليوم كاملين غراب، كمال كيتصرف بغرابه، السعديه حتى هي كتصرف بغرابه، اش وقع ليهم؟ بقات غير كتسائل مع راسها ما فهمت والو. وكمال ملي قطع الهاتف بقى كيفكر اش غيدير في هذه المصيبه اللي هو فيها، ما عرفش شنو يدير، لان الا مشى قال شي حاجه نسرين غادي تقلق عليه وغادي تعتبره انه خانه، وانه يعني فحال وما وفاش بالوعد اللي بيناتهم. السعديه غادي نشوفوها دخلت للدار، لقات كاينه كنوز جالسه تما. كنوز قالت لها يلا سيري قضي الاشغال ديالك، عندك بزاف ديال الاشغال اليوم، واول حاجه خصك ديري هو ان تمشي تبدل الغلاف ديال الفراشات ديال النوم. داك الساعه بقات غير كتشوف، ما عرفتش شنو تقول ليها السعديه. ونفس الوقت السعديه بقات ساكته وكتقول اش هادشي هذا وقع. قالت ليها كنوز الا ارتفع لك الضغط ديالك سيري ارتاحي شويه عاد بدا العمل ديالك. كمال وصل الخدمه ديالو، دخل المكتب ديالو، غادي يجلس وهو مازال كيفكر شنو غادي يدير في الحل هادشي هذا، لان هادشي اللي هو فيه ما عندوش الحل. كيفكر ان هاد الكارثه هادي صافي يعني حصل فيها، ما عندوش كيفاش يدير باش يهرب منها. ولكن الغلط الكبير اللي داير هو انه يخلي كنوز كاينه تما معاهم في الدار، ما كانش يخلي كنوز معاه نهائيا بعد ما طراو بزاف ديال المصائب. وهادشي هذا كاملين عارفينهم، لا نسرين ولا كمال ولا كاملين بهم. السعديه جات للمطبخ وهي كتفكر شنو غادي دير. ديك الساعه غتفكر باش تتصل بكمال تهضر معاه. دخلت وسدت عليها الباب د المطبخ وغادي تهضر مع كمال غير بشويه. كمال هو مازال جالس كيفكر، غادي تصوني عليه السعديه باش غادي تلومو وغادي توبخو. غادي يقول لها السعديه ياك لاباس، واش انتي بخير؟ قالت له انا بخير مزيانه. قالت له اش داكشي اللي درتي البارح؟ قال لها اش درت؟ ما درت والو. قالت له واش ما كتحشمش؟ انا شفتك بعينيا. قالت له دابا كيفاش غادي تشوف في الوجه ديال نسرين اللي كتقول انت انك كتبغيها؟ كيفاش انسانه كتبغيها وقدرتي دير فيها هكذا؟ قال لها السعديه عافاك غير سمعيني باش تعرفي شنو كاين. قالت له عاد غادي نسمعك، اش غادي نسمع؟ قالت له ما بقى ليا ما نسمع. اسكت ما بغيتكش تهدر، انت خصك تبقى ساكته كمال ما تقول حتى شي كلمه. قالت له انا شفتك بالام العينين ديالي، انا بعينيا هادو جوج شفتك، يعني بلا ما تنكر بلا ما تقول لي والو. كمال بقى مصدوم خصوصا ملي قالت له السعديه انني شفتك وتمنيت انني ما شفتش. قالت له لو كنت ما شفتش كان يكون حسن. قالت له انا سحاب لي كتحب نسرين لدرجه كبيره وكتبغيها، لكن ملي شفت داكشي راه العقل ديالي قرب يتسطى. ما كنتش متوقعه ان كمال يقدر يدير شي حاجه بحال هكذا. واخا يقولوا لي كاع انك درتي شي حاجه بحال هكذا ما غاديش نصدق، مستحيل انني نصدق باللي كمال يدير هادشي. قال لا انا ما عارفش السعديه شنو طرا ليا، انا راه ما كنتذكر حتى شي حاجه، كنحاول نفكر ولكن ما عقلت على والو. قالت لي خساره عليك ولدي، خساره عليك، خساره عليك هادشي هذا اللي درتي، وقطعت عليه الهاتف. وبقى كمال غير مصدوم كيشوف، يعني صافي الدلائل كامله دابا السعديه شافته بعينيه وداك البراسلي اللي كاين تما كنوز، يعني بزاف الامور كامله كتثبت انه فعلا كان ناعس مع كنوز بالليل. من بعد انتقلوا للمستشفى، نشوفوا نسرين جالسه كتشوف الاوراق ديال هاد العمل. ومن بعد غتعيط ليها كنوز الاخت ديالها الشريره، غادي تعيط ليها باش تسول فيها زعما، وغتقول لها اختي واش انت بخير كيف بقيتي؟
غتقول لا انا بخير. ومن بعد كنوز بغات تعرف واش نسرين غادي تمشي للبلاصه ديال وصال ولا لا، يعني المدرسه ديالها. غادي تقول لها كنتمنى تكوني بخير، بغيت نسولك على وصال، واش غادي تمشي اليوم للمسرح، واش غادي تكوني معاها ولا لا. انا عيطت عليك لان وصال اكيد غادي تكون محتاجه ليك وبغاتك تكون معاها في هذا اليوم هذا. عافاك اختي، شوفي كيفاش ديري وتجي. بقات كتطلب فيها، قالت ليها انا شفتك كيفاش كنتي مخلوعه على الهاتف، كنتي كتصل بكمال، شفتك كيف كنتي مشغوله بزاف والبال ديالك مشطون وما عرفتيش شنو غادي ديري. قالت لها المهم وجدي راسك باش تمشي للمدرسه ديال وصال، انا وكمال غادي نكونوا، ولكن بغيتك تكوني حتى انتي معنا لان وصال كتبغيك بزاف وخصها تكون معاك. قالت لها نسرين انا ما نقدرش نوعدك لان عندي اشغال كثيره اليوم. قالت لها ولكن حاولي تجي، الا قدرتي تجي شوفي حاولي قدر المستطاع. يعني كنوز كتبين الاخت ديالها نسرين انها باغاها وباغاها تكون في حياتها، واخا هي غير كتكذب عليها وكتنصب عليها، كتقول لها هاد الكلام باش كتخليها تثق وصافي. ومن بعد غتقول انا عارفك غادي تجي اختي العزيزه، اكيد غادي تجي، ميمكنش تخلي هاد الفرصه فحال هادي ما تضيعها وما تجيش. قالت له ولكن ملي غادي تجي انا غادي نفجر القنبله في الوجه ديالك. يعني طبعا بقات كتقول كنوز هاد الهضره غير بوحده وصافي، ما كتسمعاش، يعني تقطعت الهاتف. عدت كتقول انا غنفجر لك القنبله في وجهك الاخت ديالي نسرين، دابا تشوفي كل شيء بعينيك. وفي هذا المشهد غادي ينتهي الفيديو اللي جبت لكم من مسلسل الوعد. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الاخرى مسلسل الوعد قبل عرضها على قناه دوزيم ان شاء الله. شكرا لكم على المتابعه، دمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء.